بس كمل، ترى بعدنا المباريات وكمل مين. يلا، شنو السالفه؟ بعدك باول وحده، يلا. ما تعبت؟ شنو بعدنا باول وحده؟ قول يا الله، عندنا مباريات وذني كلهم. قلت لك علوش، هاي الشادر كم متر؟ شو مكبرين هاي السنة؟ نظور هاي السنة الناس تبرعتنا شوية وصار أكبر الشادر، إن شاء الله بعد أكبر وأكبر. اي كبار، اللهم صل على محمد. إن شاء الله بعد الأكبر، وهاي كلها نكمل المباريات وكلها راح نكبرها إن شاء الله. علوش، هاي القديمة شنو فائدتها طابقينها فيها؟ شنو ما تعرف؟ غير نركب هنا وهنا حتى يصير الموكب ونكبره، وإن شاء الله السنة أكبر وأكبر إن شاء الله. هاي نركبها وبعد السنة الجاية أكبر وأكبر إن شاء الله. قلت لك علوش، الجوذور راح يساعدونا بالموكب. يا غير راح يساعدون، غير راح ياكلون راس، راح يظلون بس يسولفون ويضحكون. شنو تحكي انت؟ ليش مين؟ بس يسولفون ويضحكون، ذولا اكبر مضحكة. يضحكون عليك؟ اي، مضيفين ذول. ليش؟ ما تدري؟ ما ادري. ايش السالفة يا بوري؟ ما ادري والله. هذا هذا علوش. الجذب لا يدفع لا شيء. المحل خلصنا بدين، انت وينكم، وين المواكب؟ انت تعرف حسين حسين كل شيء. ماكو حتى بس واحد. كل شيء ماكو. الله يا الله. هذا يضمون كيف. الله يا الله. ها بوري، ايش قلت لك؟ شوف، قاموا يضحكون علي. والله عبالي راح يساعدونا. لا، وين يساعدون؟ ذول كلها تحشيش وهاي، يسولفون بالتحشيش وهاي. انا قلت لك من البداية. انا عبالي راح يشيلون هاي ويانا. لا، شو السالفة؟ قول غيرها عمي، باحلامها. شنو علوش، تحكون علينا انتم؟ شنو السالفة؟ يستاجرون بيناتهم. والله يا الله، انت منين لك فلوس؟ ولا لا، ما يطلع. وانت على رايك ما تصرف، انت تصرف على الموكب، الله يا الله. هو يشتغل؟ والله ما ادري، منين لك فلوس؟ والله منين لك فلوس؟ بوقو يعطي بوقو. والله يا الله. هاي ولد، شنو اليوم؟ تشتغلون شنو؟ اي. جنب حسين، تعالوا، لا تروحوا، لا تروحوا، لا تروحوا، ابقوا ابقوا، لا تروحوا، ابقوا ابقوا ابقوا. شنو علوش، ما يب عليك هاي العضلات والقوه هاي، نخاف من هذه. ها شنو يا وليد؟ اليوم يساعدونهم؟ لا والله، جاي الشقة ياهم. يا ادري بيك، ما يساعدونهم لان عارات، هو العار يشتغل. لا بس من وراه شيء، كل شيء ما وراه، ظل بس تضحك عليه، مو هاي عاد هم يشتغلون لابو عبد الله، سلام الله عليه. لك يلا ردي، يلا ملح وكل، يلا ردي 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 ردي، يلا ملح وكل، ملح وكل، ملح وكل، يلا عطوا. شو السالفة عندنا؟ جاي الشقة ياكم، شو مسوي لكم هسه؟ شاقة وياهم؟ والله الشقة ياهم جايين ونسم شوي. علوش، عوضك من ذولي، اليوم سويت ما سويت. ابو حسين والعباس في السجن، ذول قاموا يرجون يرجون. كملنا ذلي كلهن، ذلي كملناها كلهن. يا هم ذولي، لا لا، هم اخوتك هاي ويساعدونك، بس هم يشاقون وياك شوية، يسوون يشاقون وياك شوية. اقول لكم صدق، وينك ابوكم لابس برمودا؟ والله ايش عليتي؟ سمي يمتي؟ بس انت لابس على الاقل انت قاضي ضحك، انا جاي اشتغل لابس برمودا، جاي اشتغل. لا، ايش عليك؟ تعال خذ لك راي، تعال. بالسجن، والله بالسجن، ابو حسين بالسجن. كل واحد يجي. يلا، اقول لك نظور، عفوا الضحك، يلا مشونا. يلا. اقول لك، هاي جبتوها البرغل نقص ولا لا؟ اي، جبناه كلها محضرة. كلها محضرة. الكهرباء هسه بعد ما مشتغله عندك. بعد ما من تشتغل شو نسوي؟ نكمل اللحين مال ذيك ونعدل الغراض مالتها هاي، لان هاي تفيدنا كلش بالعجن وهاي السوالف، خوش ولا؟ مال فلافل، ما فلافل، الواشر مالها تعبان هذا، شوفه لازم هم البدلة. اي. تجيبه وتجيب لنا واشر باشر، لان نعدل غراضنا، لان ما ضل شيء، لازم نروح من وقت، ماشي؟ اقول لك انا هذا الشمرين اللي غاسل. هذا جهاز. هذا الجهاز اذوني بالعباس العقابي. هو احنا قافلين، بدنا عادلين برا لان الشغلات خربوا الموكب. غير نغسلهن ونعدلهن، ها؟ اي، خربوا الموكب. هذا مين بقى الحاطين؟ والله هذا مشققينه، هذا مسودينه. علوش، صدق شديد، راجع الكاميرات اليوم، تراجع الكاميرات وشوف يا طب. انا كل يوم أجي، ما شوف يا أشوفهم. طب، هنا هاي اربع كاميرات موجهة اللي جاي، تشوفهن ياهي راجعين. غراض ابو عبد الله، مو حرام ما حد يطب لهم ويسوي فيها هيك مال؟ والله ناس ما تستحق. اي والله ما يستحي ساي العالم، احنا جايين نشتغل وتعبانين، ما يصير هيك. شلعوا قلبي، والله شلعوا قلبي. اقول لك، هاي ايش كم متر؟ 5. ليش 5؟ مو هو هذا حتى ماكو. مو قلت لك جيب 6؟ هو هذا الحد. هذا حد ماكو بعد. يعني ما يصير، مو ذيك طولها 6، لازم 6 حتى تصير ترهم عليها. ماكو 6، قالوا عندنا بس. هذا الحداد والله شلون بياني، غير نجيب، احنا مشترين بفلوسنا، غير فلوس العالم تتبرع عنا بيها، غير 6 حتى نقدر على الشادر، ما يصير هيك. باوع عين الضوء. باكر ورقة وقلم، شو تسوي؟ شكو شي نقص عندنا هاي تسجله. اهم شيء تنعم ان شاء الله تجيب. بين الحدايد باكر شنو نرجعهن له نجيب غيرهن، النقص عندنا ليش باقي الحدايد هذول مال المبرده. قلت لازم البوابين. 6. هاي 6 لازم 6. تجيب من هذا الحداد. تجيب اي زايد ولا ناقص، اهم شيء زايد ولا ناقص، حتى شنو ما ننقص شيء، ما تجيبه زايد احسن. باكر كله نجيب. اي كله يا ابو عبد الله ما يفيدنا هسه، يفيدنا السنة الجاية، ماشي؟ وتقعدون من وقت، ما ظل عندنا وقت، لازم يعني تقعدون من وقت حتى شنو بقى تقريبا 10 ايام هيك، هم يلا نلحق من هاي، ماشي؟ ماشي. يلا اخوتي الابطال.